ياب، عوف الموضوع، دا اقول لك احنا نحله. تطب جوا، انا اشتحيت. شنو انت تحكي ابوي؟ تخليني ادوس عليك. روحوا بابا روحوا، والله اثنينكم هدف وما عندكم اخلاق. ارتاحيت هسه؟ احنا ما ابوك كان يسد الباب امشي. وجهي. عوف الشقه، تمشي. حجي، انا يمكن انتبهت عليك انت فاقد. انا سويت هيك، خفت لا ينطحني مثل ما نطحك يا ادب سز. لا، واضح. اقدر اعرف شنو اللي يضحك؟ يعني انت فرحان بالموقف اللي خليت ابوك بيه؟ انت صدق ما تستحي. انا كم مرة قايل لك لا تتدخل بيني وبين ابويا؟ هاي السوالف مال اخوي الكبير عوفها، ابو العبد يسواك ويسوى راسك وما يلام من سوى بيك هيك. بعد وبعد شو اشوف منك؟ صرت توقف ويا الغريب علينا، مو؟ كلام اخوك صحيح، لان اللي سويته ابو العبد مو قليل. يعني شنو اللي افتهمه منك؟ ما راح تشتكي عليه؟ طبعا ما راح اشتكي عليه، لان انت طلعت حرامي، شو يسوي لك لعد؟ اسمع، دا اقول لك المحل تراجع على ابو العبد وترجع مرة ثانية تعتذر من عنده، ودير بالك توصل له بعد. لك انت تامرني يا ابدا. تشوف، انا ما راح ارد عليه لان انت قاعد، بس رضا يحكي وياي بهالطريقة. انطيني مفتاح المحل وقوم اطلع برا. المحل ما انطيه، حقي هذا، وهذا ابو العبد اذا ما خلي يبوس قنادر ما اكون اسمي نجم، وانا هسه طالع اشتكي اذا ما تشتكون انتم عليه. اشو ماكو احد بالاداره؟ معقولة دا ياخذ الطلاب درس؟ فرع الصفوف دق الباب. انا حل لك اياه. يلا شباب، كملوا كتابة على السريع. ادخل. ايام. استريحوا شباب، استريحوا، لا حد يتعب نفسه. السلام عليكم استاذ علاء، اريدك تجي على الاداره، عندي وياك موضوع صغير. شنو هالاستهتار هذا؟ ايش فوتكم انتم هنا؟ يلا الادارة، هسه انا جاي وراكم. العفو استاذ، بس والله الموضوع كلش ضروري. اقول لك احنا خما نبقى هيك، لازم نلقى لنا شغله نشتغلها. بس خلينا نفض هذا الموضوع اللي راح يصلحنا بدعوة وراها نطلع ندور شغل. قولوا ايش رايدين؟ استاذ علاء، انا ابن ابو العبد، اكيد سمعت باللي صار البارحة. اي سمعت، بس اريد اسمع منك شنو اللي صار. عبد ما رخصتك استاذ حبيبي، اخوك ما عنده اخلاق ومو محترم، البارحة اجى البيت بدال ما يعتذر صار لوتي، كل المقسوم وراه. شو انت ما عندك اخلاق؟ قوم اطلع برا. انت من قاعد تحكي؟ شنو تسوي نفسك مراجل؟ تعال اطلع برا، بس تعال، حنتظرك برا، وين راح تروح اليوم؟ لك مش اطلع برا، لك والله خزيتنا، ابويا ما ينلام بيك. استاذ، هو سولف لك اللي صار، تقدر تاخذنا لابوك بس نعتذر منه ونسد الموضوع. ابني، خل اسمع منك، منو الغلطان؟ استاذ، هو اخوك الغلطان، يعني طلعنا حرامية واحنا صار لنا سنين نشتغل ويا ابوك، نوب يجي لبيتنا ويقول انتم مو محترمين ويقل من ادبنا. سهلة ابني سهله، بس اكمل محاضرة وانا اديك الحجي، هو دائما مخزينه. اقول لك يا ابي، صدق ما قلت لي ايش راح تسوي هذولي؟ ابوي عاند، قال لي لا تسوي عليهم دعوه، بس انا هسه كنت بالمركز وسويت عليهم دعوه. لا والاحلى يقول لي اريد مفاتيح المحل، هاي شو راح تحل؟ لا صدق؟ زين، اقول لك يا ابو جد، شلون كشف الشغلة؟ والله ايش مدريني، بس لا انت يا بلبل. هاي ايش بيك يا ابي؟ تحكي صدق انت؟ لو ينطيني مليون ما انطي بيك، شلون تقبلها؟ معناها نعطيك المليون، كلب ابن الكلب. يابا الله يساعدك، ها اخويا فهد، موضوع ابو العبد صار يمي، فرجان بعد لا حد لا يتدخل، تمام؟ شباب طبوا. السلام عليكم، شلونك عم ابو نجم؟ شلونك عمي فهد؟ هم الك عين وتجي؟ والله عم ابو نجم ايش تحكي، حقك، بس ابنك مستفز. ومو محترم، وين ما لزمه الا معطى معه. شنو هاي؟ والله يا عمو كلامك صحيح، بس احنا جينا لبيتكم، شلون تصرفون ويانا هيك تصرف؟ ابو العبد ما رخصتك، خل احكي. ما دام صار هيك اسلوبك، عمو انت على راسنا ونعتذر منك، وين ما نشوف ابنك ما راح انبسطه، ولا ابوسك من راسك، بس امشي سابح. هاي شنو الكلام هذا؟ لك انت صدق ابن شارع. عشان نتاكد انه سابح لو لا. عليه ما ادري بيه انت ظلت تشفوص، روح روح، كل شيء ما اريد من عندكم. عم ابو نجم حسبها علي، بس هو هذا يعني هي هيك طبيعته، بس يتشفص. مو قال لك لا تحكيني ابدا عني؟ على راسنا عمو ابو نجم، بس امشي لا تسوي دعوه، قلت لك اني. سلم لي على ابوك وقول له يقول ابو نجم خليه يرجع للمحل. انا اجاوبك نيابة عن ابويا، الله يوفقكم عمو، رحم الله والديك. يابا انت ما راح تلقى له حل النجم؟ الى متى راح نبقى هيك احنا؟ يوم يوم خلينا بحلق العالم، هي هاي حلوة هسه؟ ما رخصتك علاء ياب، هذا دوال حرمان، اسحب ايدك منه، اخذ منه السيارة، البيت، المحل، رجع للصفر، كسرت كسر. خليه يجرب يشتكي على ابو العبد وان شاء الله خير. السلام عليكم صديقي، محتاجين عمال؟ عليكم السلام، اي حبيبي، محتاجين بس واحد. صديقي زين، شنو تفاصيل الشغل؟ حمام سوق وغير غسل مال السيارات. حسوني امشي خلينا نطلع، هذا مو محترم، يصير مشكلة. اسكت، انا ارتبها. طلع زين، ما شغلنا اثنيناتنا؟ ماكو مشكلة، بس لازم اجربكم. لا تنشو، هذا التاير بعده وسخ. شفتني غسلته؟ لا والله. خلاص لا عاد لا تحكي. بس اعصابك ضل ايه. زمان انت لبطانه كلها طين، شلون قاعد تغسل؟ تعال لك عبد، تعال كمل غسل بمكاني. تعال ضلعي، تعال استريح، هسه راح اعيد لك غسلها كلها، استريح اخويا. استريح، تومر تومر. بس تجيب. شنو ايش فيك؟ ايش راح بس تسوي؟ تجيب، انا بس ما تجيب السطوه، تعال وراي. من الزمان. لك هاي ايش تسوون؟ روح لك انت، روح.